اللهم في هذا الفجر نطرق بابك فلا باب يفتح مثل بابك، ونسجد بين يديك فلا راحة إلا في القرب منك، ونسألك يا ربنا أن تجعل هذا الفجر بداية حياة أصفى، وأيام أهدأ، وقلوب أطيب. اللهم اجعل لنا في هذا اليوم نصيبا من كل خير كتبته، واصرف عنا كل شر قدرته.